المدينة العربية. تعلم العربية بالأمثلة. حلقات أسبوعية يقدمها موقع المدينة العربية. الدرس الأول. هذا بيت. هذا بيت. هذا باب. هذا باب. هذا مسجد. هذا مسجد. هذا كتاب. هذا كتاب. هذا مفتاح. هذا مفتاح. هذا كرسي. هذا كرسي. هذا مكتب. هذا مكتب. هذا سرير. هذا سرير. ما هذا؟ ما هذا؟ هذا بيت. هذا بيت. ما هذا؟ هذا نجم. هذا نجم. ما هذا؟ هذا قميص. هذا قميص. ما هذا؟ هذا حصان. هذا حصان. ما هذا؟ هذا ديك. هذا ديك. ما هذا؟ هذا جمل. هذا جمل. من هذا؟ من هذا؟ هذا طبيب. هذا طبيب. من هذا؟ هذا ولد. هذا ولد. من هذا؟ هذا طالب. هذا طالب. من هذا؟ هذا رجل. هذا رجل. من هذا؟ هذا تاجر. هذا تاجر. أهذا؟ أهذا مفتاح؟ لا، هذا قلم. لا، هذا قلم. أهذا قط؟ نعم، هذا قط. نعم، هذا قط. أهذا بيت؟ نعم، هذا بيت. نعم، هذا بيت. أهذا سرير؟ لا، هذا كرسي. لا، هذا كرسي. أهذا حصان؟ لا، هذا كلب. لا، هذا كلب. أهذا جمل؟ لا، هذا حمار. لا، هذا حمار. شكرا لمشاهدتكم هذه الحلقة. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم وتعلمتم شيئا جديدا. في الحلقة التالية تدرسون مفردات الدرس الأول. وإلى لقاء قريب. مع تحيات المدينة العربية.